السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بزاف ديال الناس جاو من الانذارات والاشعارات من طرف الضمان الاجتماعي باش يخلصوا واحد المبلغ كبير للضمان الاجتماعي اللي كيتسالهم، وهما اصلا ما عمرهم سجلوا راسهم في الضمان الاجتماعي. واش لقيتي راسك مسجل في الغرفة الصناعية او التجارية او الصناعية وانتيا ما عندك لا صنعة ولا حرفة؟ في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم كيفاش تفكوا راسكم من هذا المشكل هذا واشنو خصكم ديروا. بزاف ديال الناس عندهم هذا المشكل، والسيستيم يعني الكمبيوتر غادي خدام وكيسجل عليكم كل شهر الواجبات تاع الضمان الاجتماعي وانتم ما عارفينش. اليوم غادي نشرح لكم كيفاش تحطوا في هذا الفخ هذا وكيفاش تخرجوا ريوسكم من هذا المشكل بطريقة قانونية. تبع معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرف كيفاش تفك راسك من هذا المشكل هذا بلا مشاكل وتوفر عليك بزاف ديال الفلوس. لنبدأ على بركة الله. اولا خصكم تعرفوا بلي ان الدولة دابا ما بقاش كتسناكم باش تسجلوا، راه كتسجلوا تلقائيا. دابا كاينه واحد الطريقة اللي كيخدموا بها هي تبادل المعلومات بين الوزارات. انت مثلا في فلاحت راه اوتوماتيكمون كيلونسيوك للضمان الاجتماعي بسميتك والنمرة لاكارت ديالك بلي السيد راه فلاح، واخا تشد غير داك الدعم، عطاوك الدعم مثلا او لا عطاوك الحبوب او المهم تسجلتي في الفلاحه اوتوماتيكمون كيصيفطوك للضمان الاجتماعي بلا خبر. كذلك اللي مسجل في اللي مثلا في الصناعه التقليديه شارك في شي معرض ولا كذا وكذا، راه حتى هو اوتوماتيكمون كيلونسيوك للسينيسيس باش تا هما يسجلوك وانت ما في خبارك والو. وكل شهر كيتجمعوا عليك الفلوس ديال الاشتراكات ديال الضمان الاجتماعي. وهاد الطريقه راه كيقولوا لها التسجيل التلقائي. اوتوماتيكمون كتسجلتي في شي غرفه ولا في شي فلاحه ولا في الصناعه، راه ديريكتومون كيلونسيوك للضمان الاجتماعي. الوزارات كيتبادلوا المعلومات بيناتهم، ما باقيش يتسناوك باش تسجل راسك انت، هما كيسجلوك ديريكت. بحال مثلا انت في الفلاحه داروا الاحصاء ديال الفلاحين تما غيصيفطوك، عندك ارض فلاحيه في سميتك تما غادي يصيفطوك للضمان الاجتماعي، كرتي شي ارض فلاحيه غادي يصيفطوك. وهكذا ودوالك في الغرف الاخرين الصناعه التقليديه ولا الغرفه الصناعيه ولا تا دوك السائقين المهنيين. كي تكون سائق مهني تا هما راه كيلونسيوك ديريكت بلا ما تسجل راسك. والمشكله فين كاينه؟ المشكله كاينه في بلي ان السيستيم هو راه خدام كل شهر كيقيد عليك الواجبات تاع الشهر، حيت هو ديما كيسحب له بلي انت راه خدام. يعني السيستيم كل شهر كيقول لك كنتسالك مثلا 100 درهم في هذا الشهر هذا ما خلصتيهاش كتزيد عليك الغرامه. الشهر الثاني وكذلك انت ما عمرك انت في ظروف ما عمرك شفتي الخبار، تا جاك الاشعار الانذار للضرب اللي راه كتسالك الضمان الاجتماعي قدا ديال الفلوس وما خلصتيش، راه غنطبقوا معاك القانون نحجزوا لك كذا ودخلتي في المشاكل. يعني خصك تشوف كيدير باش تفك هاد المشكله هادي بهاد الطرق اللي غنوريك انا في الاخر ديال الفيديو. بزاف ديال الناس كيسولوني واش كاين اعفاء هاد السنه هادي. انا غنجاوبكم بصراحه بلي ان هاد السنه هادي ما كاين اعفاء، ماشي بحال دوك السنوات اللي فاتوا. يعني بطرب راسك قاد الوضعيه ديالك باش ما يتراكموش عليك الديون ويتزادوا عليك الغرامات والضرائب ديال التاخير في الاداء. يعني خاص تخلص داكشي اللي عليك وباش تحبس داك النزيف، وغنوريك انا كيف الطريقه باش تحبس النزيف. تبع الفيديو. دابا غنقول لكم الحل العملي ديال هذا المشكل هذا. اولا خاصكم ديروا التشطيب. يعني اولا غادي تمشي للغرفه اللي سجلتك في الضمان الاجتماعي، مثلا الغرفه الفلاحيه غادي تمشي للمنطقه اللي تابع ليها نتايا وتمشي عندهم تما الاداره ديالهم، وهما اطلب منهم هما غادي يعطيك واحد التصريح بالشرف. حيت كل غرفه عندها التصريح بالشرف ديالها كي داير. غتمشي عند الغرفه الفلاحيه مثلا هما غادي يعطيك واحد التصريح بالشرف، غادي تخرجو وغادي ديه نعم سيدي، غادي تعمر داك المطبوع، غادي تعمرو وتديه تكاليزيه.
كي تكاليزي تمشي للقيادة لاش تابع نتايا، وتمشي تشوف القايد تقول له يعطيك شهادة بعدم العمل، مثلا انت فلاحت شهادة بعدم العمل، او لا بشهادة بعدم ممارسة داك الشيء باش قيدوك في الغرفة الفلاحية. يعني انت ماشي فلاح، ما بقيتيش فلاح، كنتي فلاح مادام ما بقيتيش. غادي تجمع دوك الوثائق داك التصريح بالشرف وشهادة عدم العمل عند في القيادة، وغادي تردها للغرفة الفلاحية اللي تابع ليها، وهما غادي يقولك تسنى يعطيوك داك النهار ولا واحد يومين ولا 3 أيام، غادي يعطيوك التشطيب. داك التشطيب غادي تاخدو، غادي تمشي للضمان الاجتماعي. اولا غتاخد تما واحد المطبوع اللي خاص تعمرو، اللي تقولها ليهم غادي يعطيو لك هما، وغادي تا هو تعمرو وتدي معاه داك التشطيب وتعطيه ليهم، هما غادي يشطبو عليك نهائيا من ديك الحرفه هذيك ولا من ديك المهنه، المهم غادي يشطبو عليك. واللي ما عارفش داك المطبوع وكيفاش يعمرو يخليه ليا في التعليق، انا غنقول ليه سميت المطبوع ونصيفطو ليه كاع ونقول ليه كيفاش يعمرو. ثانيا باش تحيد عليك المشاكل، راه ولا بدا تخلص اصل الدين، راه مبقاش الاعفاء كي قلنا في الاول. واحد الحل اللي عندك عاوتاني باش تنقص عليك داك الدين، تنقص عليك غير تنقص عليك دوك الغرامات، حيت الغرامات راهم كيكونوا كتار، الغرامات والضعائر ديال عدم الاداء في الاجل القانوني. كدير واحد طلب استعطاف الى السيد مدير الضمان الاجتماعي في واحد المنطقه ديالو، لانني راه لظروف خاصه، مثلا انا ضعيف، مثلا انا لظروف قاهره ما كنتش عارف بلي انني راه مسجل وهاد الفلوس تجمعوا عليا وتزادوا عليا الغرامات. نعم سيدي انا راه مستعد نخلص هذا المبلغ هذا الاصل ديال الدين وتنقصوا عليا دوك الزيادات كلهم باش نخلص هذا الدين هذا. وكتسنى راه كاينه واحد اللجنه خاصه اللي كتدرس هاد الملفات هادو، وهما ان شاء الله غادي يجاوبوك بالقبول وخلص اصل الدين، وانت فكيتي عليك المشاكل وحبستي وسديتي الروبيني داك النزيف اللي كيتزاد عليك كل شهر. ما درتيش هكا راه ما غاديش تحبس. واتونسيون راه هما يقدروا يحجزوا لك على الحساب البنكي ديالك، يقدروا يديروا لك دعوه في المحكمه وهما غادي يربحوك 100%. يعني هنا خصك دير هاد الخطوات هادو باش تحبس هاد النزيف هذا الا بغيتي تفك المشكل ديالك. وفي الاخير ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو هذا وتشاركوا في القناة باش تعمل فائدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.